باب معرفة التجويد. باب معرفة التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم. والأخذ بالتجويد حتم لازم. من لم يجود القرآن آثم. من لم يجود القرآن آثم. لأنه به الإله أنزلا. لأنه به الإله أنزلا. وهكذا منه إلينا وصلا. وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة. وهو أيضا حلية التلاوة. وزينة الأداء والقراءة. وزينة الأداء والقراءة. وهو إعطاء الحروف حقها. وهو إعطاء الحروف حقها. من صفة لها ومستحقها. من صفة لها ومستحقها. ورد كل واحد لأصله. ورد كل واحد لأصله. واللفظ في نظيره كمثله. واللفظ في نظيره كمثله. مكملا من غير ما تكلف. مكملا من غير ما تكلف. باللطف في النطق بلا تعسف. باللطف في النطق بلا تعسف. وليس بينه وبين تركه. وليس بينه وبين تركه. لا رياضة امرئ بفكه. إلا رياضة امرئ بفكه. باب معرفة التجويد. باب معرفة التجويد. باب معرفة التجويد. باب معرفة التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم. والأخذ بالتجويد حتم لازم. من لم يجود القرآن آثم. من لم يجود القرآن آثم. لأنه به الإله أنزلا. لأنه به الإله أنزلا. وهكذا منه إلينا وصلا. وهكذا منه إلينا وصلا. وهو أيضا حلية التلاوة. وهو أيضا حلية التلاوة. وزينة الأداء والقراءة. وزينة الأداء والقراءة. وهو إعطاء الحروف حقها. وهو إعطاء الحروف حقها. من صفة لها ومستحقها. من صفة لها ومستحقها. ورد كل واحد لأصله. ورد كل واحد لأصله. واللفظ في نظيره كمثله. واللفظ في نظيره كمثله. مكملا من غير ما تكلف. مكملا من غير ما تكلف. باللطف في النطق بلا تعسف. باللطف في النطق بلا تعسف. وليس بينه وبين تركه. وليس بينه وبين تركه. أوسرا. وليس بينه وبين تركه. وليس بينه وبين تركه. إلا رياضة امرئ بفكه. إلا رياضة امرئ بفكه. بس